Bonsoir عليكم، معكم شابه صباح تاع تلمسان. Bon، هاد la vidéo درتها spécialement واحد social parce que تهدر بزاف بيا وتقول بلي صباح مالا. اختي من عندي نقول لك الله يهديك، انا خاطيني وخاطيك وما نعرفكش، ولا كيما يرضى بيا الله يجيب لك حاجة اخرى. واني قدامكم الحمد لله، دعاوي الخير علينا، يعطيكم الصحة.